سلام خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله وبصحه جيدة يا ربي. نتمنى خوتي يعجبكم الفيديو، تابعوني حتى الاخير وما تنساوش اختكم من لايك واشتراك وشي تعليق زوين يحفزنا باش نزيد للقدام. شكرا لكم بزاف اخوتي والهلا يخطيكم معايا. المهم ها نتوما معايا اليوم غادي ندير الكسكسو البنات. قلت علاش لا ما نصورش معكم واحد الفيديو نشارك معكم اليوميات ديالي البسيطة، واخا تندير شي حاجة بسيطة تنشاركها معكم. نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو وتقبلوا عليا، ما تبخلوش على اختكم من لايك اشتراك، ما تنسونيش من ال partage مع الاحباب والاصدقاء فضلا منكم وليس امرا. شكرا لكم بزاف وما تنسونيش اخوتي من الدعاء بالشفاء، دعوا معايا بالشفاء، الله يخلي لكم صحيحتكم ويخلي لكم ما عز عليكم. هنا في الكوكوط راني ضفت الدجاجة البنات، البصله، ضفت واحد جوج مطيشات محكوكين. هنا غادي نضيف العطريه، هنا عندي سكنجبير، البزار، الملحة وقزبور حبوب، وعندي الخرقوم، هنا عندي واحد كنور ديال الزعفران. خلاص راه كلشي تيعرف يدير الكسكسو، غير كل واحد والطريقة ديالو. نتمنى يا ربي تقبلوا عليا. هنا غادي نضيف خيزو واللفت. تنشارك معكم غير اليوميات ديالي البسيطة، واخا تتكون شي حاجة بسيطة تنشاركها معكم. المهم اخوتي ها نتوما معايا. هنا غادي نضيف شوية د الماء وغادي نرد هادشي يتقلى، الدجاج وديك الخضرة يتقلاو واحد شوية. هنا غادي ندير البنات شهية الكسكسو بالتفايه. هنا غادي نصايب معكم التفايه. هنا عندي البصله قطعتها على هذا الشكل هذا، غادي نضيف شوية د سكنجبير، البزار، الملحة والخرقوم. غنضيف الزيت، شوية الزيت. هنا الزبيب البنات راني غسلته رطبته في الماء. هنا غنضيف شوية الزعفران الحر البنات. وغادي نردها طيب. هنا بعد ما تقلات ليا ديك الخضرة والدجاجه البنات غادي نضيف الماء الكافي فاش غيطيب ليا. هنا غادي نسد على الكوكوت ونخليه حتى يطيب. هنا البصله البنات بعد ما تشحرات هنا غادي نضيف شوية د الماء، نص كاس ما كاملش، وغادي نسد عليها نخليها طيب. غير غنغطي عليها ما غنسدش عليها ونخليها تطيب. هنا عندي السميده البنات ضفت عليها الملحة والزيت، غادي نردها طيب. نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو وتقبلوا على اختكم. ما تنسونيش من ال partage مع الاحباب والاصدقاء فضلا منكم وليس امرا. شكرا لكم بزاف اخوتي. هنا غادي نرد الكسكسو يطيب. غادي نرد الكسكسو البنات يطيب. وهنا البصله البنات بعد ما طابت قربت طيب، غادي نضيف عليها الزبيب راني غسلته مزيان. هنا غنضيف سنيده والقرفه. وغادي نبقى نحركها مرة مرة البنات حتى طيب، حتى تعسل باش ما تلصقش. مرة مرة وحركوها. وهنا البنات التفايه ديالي بعد ما طابت، هنا الكسكسو راه طاب، غادي ندوز نتكيه. نتمنى خوتي يعجبكم الفيديو وتقبلوا عليا.